السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله جيت لكم بكيك ديال الحامض. كتجي زوينه ولو سيرتو لعشاق السيترون، راه غادي تعجبهم 100%. بسم الله على بركه الله، غادي نبداو ان شاء الله بالمقادير. عندنا كاس ديال العنبه ديال سنيده، وكاس ديال الزيت مع مرش، 3 البيضات، واحد فانيا، وثلاثه الخميرات حمرين، وغادي نعصروا حامضه، وغادي نديروها نخويها في الكاس ديال العنبه، وغادي نكملوا بالماء باش كنكملوا كاس ديال العنبه مخلط بين الماء والحامض وقشور حامض والقشور ديال الحامضه. بالنسبه للدقيق عندنا من 2 كيسان ونص حتى ل3 الكيسان. يعني الدقيق تيكون على حسب النوعيه ديال الدقيق. كاين الدقيق اللي كيشرب، وكاين الدقيق اللي لا ما كي واخا ديري ما كيشربش لك. بسم الله. نبداو دابا بالطريقه. كنديروا البيض وكنضيفوا ليه سنيده، وكنطربوه مزيان حتى تيطلع لينا شويه. عاد من بعد كنزيدو الزيت، كنزيدو فانيا، المهم كنضيفو الاضافات كاملين ما عدا الدقيق والخميره. ما كنضيفوهاش حتى تنطحنوا عاوتاني هذوك الاضافات اللي ضفنا. ومن بعد عاد كنزيدو الدقيق، اخر حاجه كنخلوها هي الخميره. وصافي، وها الكيك ديالنا تيكون واجد. كان اصلا تنكونوا المول ديالنا من قبل آه، دهناه بالزبده والدقيق، وكنخوو فيه الخليط. وبالنسبه للفران تنكونوا مسخنينه قبل، ومن بعد كنشعلوا ليها في التحت حتى كتطلع لينا الكيك ديالنا. عاد تقرب الطيب وكنشعلوا ليها من الفوق. يا البنات، جيت بغيت نقول لكم على حساب ديما الا بغيتي تخوي الكيك في المول. حاولي انك تهزي الكاس مزيان، يعني ترفعيه مزيان وتهزيه عاد تخويه. تتجي كتساعد انها كتجيك مزيانه في سميتو. كتساعد انها كتطلع لك الكيك ما كتهبطش، ما كتلصقش لك في المول وما كتهبطش. انا غادي نوجد معكم السيرو باش غادي نسقي الكيك. عندي هنايا عصير ديال الحامضه وضفت ليه الماء، شويه ديال الماء باش كملت الكاس. وزدتو سنيده، يعني سنيده كتزيد على حسب الذوق عندك، من جوج معلقات كبار حتى ل3. وكنديرو على النار حتى كيبدا يغلى لينا صافي، وكنطفي عليه وكنخليه كيبرد. بلا ما خرجت الكيك ديالي باش كيكون السيرو بارد كنسقيها وهي سخونه. هيا الكيك بين طابت لينا. شتي كيفاش كتجي طالعة وكتجي زوينة، يعني ناجحة 100%. كندير جربوها وردوا عليا الخبر. هنايا دابا من بعد غادي نسقيها بداك السيرو اللي كنت حضرت قبل، وهو بارد، ولكن الكيك راها سخونة. كنحاول نسقيها مزيان من الجوانب ومن الفوق كما كتشوفوا معايا.
ملي سقيتها غادي ندير فوق منها العسل، على حساب بالنسبة للتزيين على حساب الرغبة، كل واحد باش اللي بغا واللي تشهات ليه خاطرو راه غيديرها. أنا بالنسبة ليا هنايا درت فيها العسل، ودرت اللوز إيفيلي من الفوق هكا باش زينتها، ولكن كيما كنقول لكم التزيين على حساب الرغبة ديال كل واحد، على حسب كل واحد أشنو اللي متوفر عنده. آآ من كلشي الواحد هو يقضي باللي كان، ماشي يكلّف راسو باش يجيب شي حاجة يعني باش أنه يتقن هاديك الحاجة نيت. لا غير المهم الأساس يكون، ولكن بالنسبة لداك الشي الآخر الواحد يقضي بأي حاجة عنده. هنا غادي ندير كيما قلت لكم اللوز إيفيلي. صافي وهي الكيك ديالنا وجدات. كنتمنى تعجبكم ويعجبكم الفيديو، تبارطاجيوه مع أحبابكم، تابوناو عندي وديروا ليا لي لايك البنات وتشجعوني.